مستحيل تجرب الكيك marbré هذا وما ينجحلكش من اول مرة، باش تولي ديما تطيبه من كثر البنه والخفه متاعه، ويجيك ال marbré فيه واضح كما اللي يتباع بالضبط. هيا تبع الفيديو باش تعرف الطريقة. في كسرونه صبيت 100 مليلتر حليب، نزيد عليهم 80 غرام زبدة ونحطهم على النار لين تذوب الزبدة، ونغربل 220 غرام فرينه و60 غرام لوز مرحي، باكو خميره ورشه ملح، ونخليهم على جنب. في صحفه اخرى نصب 4 عظمات بحرارة الغرفة، 150 غرام سكر والفانيليا، تنجموا تزيدوا السكر على خاطر الكيك جيني ناقص سكر. وتوا نصب النواشف اللي غربلناها ونخلط بال batteur على سرعة واطية، ونكمل نصب الحليب والزبده اللي سخناهم، نخلطهم مع بعضهم. وهذا الخليط اللي تحصلت عليه باش نقسمه على 2، واحد باش نخليه بذوق الفانيليا، والثاني باش نزيدو مغرفتين كاكاو ونزيدو مغرفه كبيرة حليب. جبت ال moule متاعي كنت دهنته بالزبده ورشيت عليه الفرينة، ونصب الخليط الاول متاع الفانيليا ومن بعده الشوكولاتة، ونكمل بنفس الطريقة لين نكمل ال quantité اللي عندي الكل. وبسكينة والا عود خشبي نعملوا حركة دائريه، نرش شوية اللوز effilé وندخلو لل four على 180 درجه مده 40-45 دقيقة. وهكا الكيك marbré متاعنا طاب، جاي يهبل بالبنه. نستناكم تجربوه وما تنسوش تحطوا لي j'aime، وصحة وبشفاء.